أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام. وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام. وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام. وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. يا الله يا الله يا الله يا
رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم
يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.